اليوم عندنا كيكة مضروبة، ولان صعب اصلحها قلت اقطعها واستغلها اسوي لكم هذا الفيديو مال تقطيع الكيك. هاي مغلفتها بنايلون حتى ما تذب شي على الكيكه. نجيب السكينة ونقسم الكيكه نصين، بس قبل ما اكمل الفيديو لازم اراويكم جمال الكيك مالتي من الداخل. انا احب الكيك يكون هيك ثلاث طبقات، الا طبعا الكيكات العالية اسويها اكثر، بس هيك حشوتين. الحشوه هاي توت وشوكولاته. راح نجي هسه نقص على 4. اول شي نمسح السكينة، وبعدين اما نقطع كل ربع على 2 ينطيني 8 قطع كبار، هذا حجمها، او اقطع كل ربع على 4 ينطيني 16 قطعة بهذا الحجم. مثل ما تشوفون هذا قياس 20 سنتيم. او كل ربع على 3 يعطيني 12 قطعة، يعطي قطعة متوسطة الحجم. لذلك القالب 20 نقول لكم يكفي ممكن من 8 إلى 16. هاي 8 إذا قطعته على 8 تقريبا 4 أصابع، وهاي على 12، وهاي على.